اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم اخواتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير يا ربي. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو خفيف وظريف ان شاء الله يعجبكم. اليوم غادي نقدم معكم ان شاء الله واحد الوصفه ديال نزلات البرد. المقادير ديال الوصفه ساهلين، بسم الله على بركه الله. عندي خديت واحد المعلقه ديال سكينجبير طريه، حكيتها وغادي نضيف عليها فقط نصف معلقه كذلك يعني بودر عادي اللي كنطيبو به. وغادي ندير معلقه ديال الفليو مدقوقه وزوينه، زوينه النزلات ديال البرد وهكايا. راكم عارفين مع البرد هذا ما شاء الله البرد قاصح، حنا هنا في تونس عندنا برد كما قلت لكم. وغادي نضيف واحد شويه ديال زيت البلديه، وغادي نضيف كذلك واحد النصف الراس ديال المعلقه ديال الكمون البلدي. غادي نشعل على البوطه ونخليها غير تسخن، غير تسخن ماشي طيب، غير تسخن. ونخلط مع هاد المكونات ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغادي نضيف عليها البيض. هاد الوصفه راه كانوا الناس ديال زمان كيديروا، هذا هو الدواء ديال، هذا هو الانتيبيوتيك ديالهم وهي نيت وصفه فعاله. نضيف عليها بيضه وغادي نخلطها. نعم زكا. المهم بعد ما طابت ليا البيضه ديالي، هاد البيضه ضروري خصها